توقعوا شنو كضيت؟ عقرب. لدغة وحدة لو يلحقون عليك لو ما يلحقون عليك. شوفوا هذا قوة مالته بذيله، باله ذيله. صحيح حجمه صغير بس شني إله أثر وله. شوف ذيله شلون يحاول يشرد، سريع سريع. بابا شرد القوى. هذا العقرب. شوف هذا الدنبوس، الأبرة شلون الأبرة باعوا ركزوا شلون الأبرة ذيله. شلون الشوك هاي مال السدر مال النبق. شوف بيسوم سم، هذا كله سم. ولك جا علينا، هجم علينا، هجم ما يتفاهم هذا. جاء ابو اخويا شو وداه مولاك. شوف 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 شوف، والله خلنا قلبه يقدر يعدل روحه. لكوكا شنو كيف طبوا الطلعة اللي عليه حصوة، خلينا عليه حصوة يقدر يطلع برا هيك غوي، هو يقدر ما يقدر. شوف ما جايين، هذا ما جايين. ما جايين هذا قوات خالص. شايفين هذا ابو السالفة سوى مشكلة ويخلص.